وكلمة الذين كفروا السفلى. ومن الأدلة على ذلك قوله صلى الله عليه قوله سبحانه وتعالى: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. ذكر الإمام أبو أيوب السختياني في فضائل الصحابة فكان مما قال: من أحب أبا بكر فقد أقام الدين، ومن أحب عمر فقد أوضح السبيل، ومن أحب عثمان فقد استنار بنور الله، ومن أحب عليا فقد استمسك بالعروة الوثقى، ومن قال الحسنى في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد برئ من النفاق، فإن أبا بكر خليفة ربه، وكان أبو حفص على الخير يحرص، وأشهد ربي أن عثمان فاضل، وأن عليا فضله متخصص، أئمة قوم يهتدى بهداهم، لحى الله من إياهم يتنقص. يقول الإمام مالك رحمه الله: من يبغض أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان في قلبه عليهم غل فليس له حق في فيء المسلمين. ويقول الإمام الطحاوي رحمه الله صاحب العقيدة الطحاوية: وحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والتابعون لهم بإحسان والمهاجرون منهم والأنصار حبهم إيمان، وبغضهم نفاق وعصيان، وهم لا يذكرون إلا بالجميل، ومن ذكرهم بغير الجميل فهو على غير سواء السبيل. أما شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله فعد من أصول أهل السنة والجماعة سلامة قلوبهم وألسنتهم لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويقول الإمام ابن القيم رحمه الله: أفقه الأمة وأبرها قلوبا وأعمقها وأقلها تكلفا وأصحها قصودا وأكملها فطرة وأتمها إدراكا وأصفاهم أذهانا الذين شاهدوا التنزيل وعرفوا التأويل وفهموا مقاصد الرسول صلى الله عليه وسلم. وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح، فقد نطق الوحي المبين بفضلهم، وفي الفتح آي للصحابة تمدح، وأنصاره والهاجرون ديارهم بنصرتهم عن كية النار زحزحوا، أولئك قوم قد عفى الله عنهم فأحببهم صدقا فإنك تفرح. ويقول الله عز وجل: والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. يقول الإمام القرطبي رحمه الله في قوله أولئك هم المؤمنون حقا أي حققوا إيمانهم بالهجرة والنصرة، فحقق الله إيمانهم بالبشارة لهم مغفرة ورزق كريم. ويقول سبحانه: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وأما أدلة مكانة الصحابة رضي الله عنهم من السنة ففي حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. والأحاديث في هذا أحاديث كثيرة، منها حديث أبي بردة في قوله صلى الله عليه وسلم: أنا أمنة لأصحابي فإذا ذهبت أتى أصحابي ما يوعدون، وأصحابي أمنة لأمتي فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يوعدون. ذكر الإمام النووي رحمه الله في شرح هذا الحديث: ومعنى الحديث أن النجوم ما دامت باقية فالسماء باقية، فإذا انكدرت النجوم وتناثرت في القيامة وإذا السماء انفطرت وانشقت وذهبت. وقوله أنا أمنة لأصحابي أي من الفتن والحروب وارتداد من ارتد من الناس
والصحابة أمنة لهذه الأمة من الفتن ومن البدع ومن المخالفات، فرضي الله عنهم وأرضاهم. يقول الإمام الحافظ ابن حجر رضي الله عنه ورحمه بسنده إلى أبي زرعة الرازي رحمه الله: إذا رأيت الرجل ينتقص أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فاعلم أنه زنديق، وذلك أن الرسول حق والقرآن حق وما جاء به حق، وإنما أدى إلينا ذلك كله الصحابة رضي الله عنهم، وهؤلاء يريدون أن يجرحوا شهودنا ليبطلوا الكتاب والسنة. ويقول الإمام ابن حزم رحمه الله: الصحابة كلهم من أهل الجنة قطعا، إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. وحكى الإجماع أيضا على عدالتهم إمام الحرمين رحمه الله، ويقول في ذلك أنهم نقلة الشريعة، فلو ثبت توقف في رواياتهم لانحصرت الشريعة على عصر رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما الخطيب البغدادي فيقول: عدالة الصحابة ثابتة معلومة بتعديل الله لهم وإخباره عن طهارتهم واختياره لهم في نص القرآن. ووصف رسول الله صلى الله عليه وسلم الصحابة بمثل ذلك، وأطنب في تعظيمهم وأحسن الثناء عليهم، والأخبار في هذا والنقول عن أئمة العلم كثيرة. ويقول الإمام الحافظ ابن كثير: والصحابة كلهم عدول عند أهل السنة والجماعة، لما أثنى الله عليهم في كتابه العزيز، ولما نطقت به السنة النبوية في مدحهم والثناء عليهم، وما بذلوه رضي الله عنهم من الأموال والأرواح بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، رغبة فيما عند الله من الثواب الجزيل والجزاء الجميل. أما سب صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه أمر خطير وعظيم. يقول الإمام مالك رحمه الله: الذي يسب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس له سهم أو نصيب في الإسلام. ويقول الإمام بشر بن الحارث رحمه الله: ومن شتم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فليس من المسلمين، وإن صام وصلى وزعم أنه من المسلمين. وسأل أبو بكر المروزي الإمام أحمد رحمه الله عمن شتم الصحابة فقال: ما أراه على الإسلام. وهكذا أيها الإخوة تبين لنا مكانة صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنهم خير القرون وأفضلها، وأنهم مبرؤون من فوق 7 سماوات، وأنهم معدلون أيضا بتعديل الله عز وجل لهم. وخاتمة هذا البحث أو قبل ذلك: كيف يرضى مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله بالطعن في صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وملخص القول ونتيجته في قضايا وأمور، أهمها أولا أن الصحابة كلهم عدول رضي الله عنهم وأرضاهم. ثانيا أنهم دون استثناء في الجنة كما شهد لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثالثا أن الله قد من عليهم جميعا برضاه فرضي الله عنهم ورضوا عنه. رابعا أنهم كلهم تربطهم بصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبرسوله صلى الله عليه وسلم علاقة المحبة الإيمانية في الله عز وجل والأخوة الإسلامية. خامسا أن الله قد حبب إليهم الإيمان والإخلاص والوفاء والصدق وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. سادسا أنهم صفوة خلق الله بعد الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. سابعا أن من أحبهم فقد أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومن أبغضهم فقد أبغضه. سابعا أنه يحرم التعرض لصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالانتقاص والطعن، فإن ذلك طعن في رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل طعن في الله عز وجل الذي رضي عنهم ورضوا عنه. ثامنا أنه يجب الكف عما شجر
بين صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثامنا وأخيرا أن كل ما في الأمة الإسلامية من خير فإن ذلك يرجع فضله ومكانته إلى حب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذين نقلوا لنا السنة ونقلوا لنا الكتاب العزيز بنقلهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومنهج المسلم الحق والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما التوصيات في ختام هذه المحاضرة فإني أهدي المسلمين بعض التوصيات التي أرى أنها مهمة. أولها ضرورة تفعيل حب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وتفعيل الأحكام الشرعية التي تتناول التعدي عليهم. ثانيا أنه ينبغي المبادرة بعد الطعون بالصحابة في هذا العصر وعبر التاريخ أن ينشأ مركز إسلامي عالمي لنصرة ومكانة ومحبة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثالثا استنهاض همم الدعاة والعلماء للقيام بدورهم في تحصين الأمة بالعلم والمعرفة والتصدي لمحاولات النيل من الصحابة رضي الله عنهم أو التقليل من شأنهم. رابعا إقامة الندوات والمؤتمرات وتتابع الأعمال العلمية والمحاضرات والندوات الدولية لبيان فضائل الصحابة ودورهم رضي الله عنهم في نشر الدين الإسلامي في مختلف البلدان والأمصار. خامسا العمل على إنشاء قناة فضائية متخصصة بمكانة الصحابة رضي الله عنهم وسيرهم والرد على الشبهات المثارة ضدهم رضي الله عنهم وأرضاهم. سادسا إنشاء هيئة علمية عليا متخصصة تعنى بترجمة حياة الصحابة وأقوالهم إلى لغات مختلفة وتترجم باللغات الحية. سابعا العمل على طباعة ونشر الكتب المختصة في هذا الموضوع المهم إسهاما في بث الوعي لدى فئام الأمة المختلفة. ثامنا أن تضاف مادة في مناهج التعليم الابتدائي والمتوسط والإعدادي والثانوي وفضلا عن الجامعي إلى حياة الصحابة رضي الله عنهم وبيان مكانتهم لتوعية النشء والجيل الذي يخشى أن ينحرف أو أن ينصد بفعل المؤثرات الكبيرة. ثامنا العمل على تجفيف منابع الأفكار الضالة التي تنتقص من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وتنال منهم. تاسعا استثمار وسائل التقانة الحديثة الإنترنت والفضائيات وشبكات المعلومات بنصرة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. عاشرا وأخيرا التركيز على ربط الأجيال الناشئة بمبادئهم الإسلامية الصحيحة وحياة سلفهم الصالح وتخصيص بعض الصفحات في الصحف والدوريات وإخراج وبيان أثر وسائل الإعلام في ذلك لبيان فضائل الصحابة وبيان جهدهم وتضحياتهم في سبيل نشر هذا الدين القويم فرضي الله عنهم وأرضاهم. اللهم إنا نشهدك ونشهد ملائكتك وحملة عرشك أننا نحبك ونحب نبيك صلى الله عليه وسلم ونحب صحابة رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم فكما وفقتنا لإقامة هذه الأعمال العظيمة في نصرتهم وحبهم ومكانتهم فاجمعنا بهم في دار كرامتك مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم ارزقهم الاعتصام بالكتاب والسنة. اللهم ارزقهم الاعتصام بالكتاب والسنة. اللهم ارزقهم الاعتصام بالكتاب والسنة. اللهم وحد صفوفهم. اللهم وحد صفوفهم واجمع قلوبهم. اللهم إنا نسألك أن تبارك في هذه الجموع المباركة وأن توفقها لكل خير وأن تحفظ لها دينها وأمنها واستقرارها وأن تجزي إخواننا في الهند خير الجزاء على قيامهم
بمثل هذه المؤتمرات النافعة وعلى حضور هذه المجالس العلمية النافعة. اللهم اجعل ذلك في موازين أعمالهم وفي صحائف حسناتهم. اللهم اجز بالخير والتوفيق خادم الحرمين الشريفين وولي عهده ونائبه الثاني والحكومة السعودية الرشيدة والعلماء والأئمة على حرصهم وتوجيههم بمثل هذه اللقاءات المباركة وحضور هذه المناسبات الموفقة. اللهم اجعل ذلك في موازين الأعمال وفي صحائف الحسنات. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا والمسلمين من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. شكرا لكم أيها الإخوة على هذا الحضور، وآسف جدا على الإثقال والإطالة، وأتوج شكري مضمخا بالدعاء العبق ومعطرا بنسائم الحرمين الشريفين لجمعية علماء الهند، وفي مقدمتهم سماحة الشيخ محمد أرشد مدني والعلماء الذين يعملون معه والقائمين على أمثال هذه المؤتمرات النافعة، فلا حرمهم الله الأجر والمثوبة، وجزاكم الله خيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وشكريا إخواننا في الهند، شكريا إخواننا في الهند، زندباد زندباد زندباد. نعرة تكبير. إمام كعبة، إمام كعبة، إمام حرم، إمام حرم.